السلام عليكم، مرحبا بكم العائلة زينة تاعنا. عندنا les tables télé جميع المقاييس والاحجام اللي تسحقوها. Voilà، par exemple هذه اللي راهي عندنا راهي بمقياس بعد تاع متر 20 عرض. Voilà، اما الارتفاع تاعها راهو فيه 76 عرض، 76 سنتيمتر، والعمق تاعها راهو فيه 40 سنتيمتر. Voilà، كاين كيما راكم تشوفوا هذه راهي فيها 100 متر 20، كاينه واحدة اخرى كيما هي راهي تشبه لها فيها متر 50. نشوفوا قبل les détails ومن بعد نزيدو نشوفوا خوتها اللي راهي جاية في الحجم الكبير. Voilà، نشوفوا بلي فيها زوج ابواب راهم coulissantes، يعني ينزلقوا va-et-vient. نفتحوهم نشوفوا ثاني قبل مع الخارج، نشوفوا بلي فيها motif شغل حبسات هنا كاريات شابين بزاف noir vert galaxy noir. الفتحة تاعهم هاي ليك، نلقاو داخل étagère avec le bas تاعها تولي زوج، سما كاين زوج وزوج les étagères هنايا، le bas تاعها تولي ثلاثة، و finition هنا في الزجاج حاجة شابه، قاعدة زجاجيه راهي كاع مخدومة كاع بال hêtre هذه. Voilà، مش تبعوني، هذه السعر تاعها في المتر 20 راهي دير 3 ملايين و100. تبعوني نزيد نوريكم تاع متر 50. Voilà، كيما راكم تشوفوها هذه راهي في المتر 50، كيف كيف نفس التصميم نفس الابعاد، الارتفاع تاعها اللي يقعد 76 سنتيمتر، العرض تاعها 40 سنتيمتر، وكما قلت لكم العرض تاعها يقعد فيه متر 50. Voilà، قاعدة زجاجيه، زوج ابواب منزلقه coulissantes، كيف كيف فيها étagère étagère deux étagères finition، كيف كيف مخدومة بال hêtre. السعر تاعها يدير 3 ملايين و600. دوك نزيد نوريكم اللي راهي جاية ب la couleur blanche، هذه هي اللي راكم تشوفوها في la couleur blanche تاعها. كيف كيف هنا برك يتغير التصميم تاعها بعد ما كانت هذيك هنا فيها كاريات، كاين ناس تحب simple، هذه هي التصميم تاعها. كيف كيف les portes تاعها coulissantes، étagère deux étagères في الوسط، زينة هنايا في الوسط بزجاج noir vert galaxy noir. الزجاج هذا راهو reflet، فيه reflet ثاني تقدروا تشوفوا روحكم. قاعدة زجاجيه، الابعاد تاعها كيف كيف راه فيه متر 50، الارتفاع تاعها 76 سنتيمتر، العمق تاعها 40 سنتيمتر، كيف كيف مخدومة بال hêtre ثاني. السعر تاعها يدير 3 ملايين و600 كيما هذيك ال marron. زيدوا تبعوا معايا نوريكم deux modèles واحد اخرين حاجة شابه ثاني. هذه هي ال deuxième modèle اللي راه عندنا في ال table télé تاع ال hêtre. Voilà، شوفوها خدمة شابه واتقان و sculpture شابه ثاني. شوفوا شوفوا ال motif تاعها هنايا في البيبان وفي ال tiroir تاعها. شوفوا ال tiroir ينزلق، خدمة داخل شابه، تحسوا روحكم حاجة تاع قديمة شوية، ترد لكم l'ancienneté. شوف ثاني تزيدوا نفتحوا هذه la porte، porte ouvrante، نلقاو ثاني étagère، étagère مخدوم bien fini، حاجة تحفة الله يبارك، tendance و nostalgique en même temps ثاني وشابه ثاني. شوفوا هنا les étagères هذا اللي فيه كيما قلنا لكم الارتفاع تاعها ما راهوش كبير كبير، راهو فيه واحد 60 سنتيمتر، واما العرض تاعها هذه راهي في الصغيرة راهي فيها متر 20. Voilà، فيها قاعدة زجاجيه والعمق تاعها راه فيه 40 سنتيمتر. اما السعر تاعها راهو يدير 3 ملايين، وشكون يقول لكم بلي 3 ملايين ما تجيب لكمش حاجة مخدومة بال hêtre و bien fini ومتحوفه. تبعوا معايا زيدوا نوري لكم تاع الكبير، الحجم الكبير اللي راهي في متر 50 سم. كما راكم تشوفوا هنايا ثاني العائلة زينة تاعنا، هذه هي الحجم الكبير تاعها. Voilà، هذه راهي العرض تاعها راه فيها متر 50 سنتيمتر، يعني متر 50 سنتيمتر العرض. ال profond تاعها كيف كيف يقعد كيما هذيك اللي من هيك راهي فيها 40 سنتيمتر، اما الارتفاع يقعد فيها 60 سنتيمتر ارتفاع. Voilà، الخدمة كيف كيف حاجة شابه اتقان، كيف كيف هذيك l'étagère، le tiroir هذاك يجي شوية كبير، و les portes ouvrantes ثاني يجوا كبار شوية. l'étagère تاعها solide حاجة شابه، داخل راهي finition تبارك الله. انا واحد personnellement عجبتني هذه la table télé اللي راهي دير غير 3 ملايين و200 بالنقل والتوصيل حتى باب المنزل. نذكركم بلي هادو les produits كاع اللي وريناها لكم راه les articles هادوما راهم كاع بال bois hêtre. الا حبيتوا تزيدوا اكثر تستفسروا اكثر ما عليكم غير تتصلوا بنا على رقم الهاتف اللي تلقاوه في صندوق الوصف، عندنا واتساب فيه الفايبر. وإلا حبيتوا تجوا تشوفوا هذا هادو les tables télé، tables télé ما عليكم غير تجوا لينا قاعة العرض اللي متواجدة بالقليعه ولاية تيبازا قبل المدرسة الوطنية الضرائب.